السلام عليكم. المهم هذا فيديو زعما قصير غادي نديرو غير لداك العيالات اللي علقوا على انني فاش قلت لكم ما يدوشوش الدراري، راه خطر عليهم، surtout الدراري les nouveau-nés اللي عاد تخلقوا داكشي. Donc هذا واحد من الدراري اللي جاو en détresse، جاتهم bronchite. هو مسكين في واحد الحاله، جا la saturation، ها نتوما الا كنتو شفتوها 74. شوفوا الحالة ديالو مسكين، هانتي شوفي، شتي la détresse كي دايره، شتي التنفس كيفاش عنده. هاو هادشي علاش كنهضر يا الامهات، هادشي علاش كنهضر، هادشي علاش كنهضر. ما نوصلوش لهاد الدرجة هادي. Les bébés ما يقربهم حتى شي واحد، ما يبوسهم حتى شي واحد، surtout في هاد la grippe هادي. ما ندوشو لهمش، ما نديرو حتى شي حاجه، نمسحوا لهم كما قلت لكم. علاش كنهضر يا المتتبعات اللي قالوا لي بان عادي وخصنا ندوشو، ما كاين حتى شي مشكل؟ ها هي النتيجه، شتي هذه هي النتيجه. دابا خصو الدويات، خصو الاكسجين، خصو ال kiné، خصو بزاف د الحوايج، خصو radio thorax، خصو ال bilan، تحاليل، تقدر تكون عنده l'infection في الصدير ديالو. الله يجازيكم بخير، الله يجازيكم بخير. ما كنهضرش من الفراغ، الله يجازيكم بخير. راه انا اللي كنشوف، راه انا اللي كنشوف، انا كنشوف الحالات ديال الدراري. الله يجازيكم بخير، ما كنهضرش من فراغ، ما بغيتش نوصلوا لهاد النتيجة هذه. الله يشافيه ويعافيه مسكين. ها هو الشيء على تنفس عنده بسبب هذا الشيء هذا كامل. لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله. مصاب تسمعوا، مصاب تسمعوا، مصاب تسمعوا. يلا تبارك الله عليكم، الله يشافيه مسكين ويشافي جميع وليدات المسلمين يا ربي. انت علاش كنهضر هادشي، علاش كنهضر؟ ها نتوما دابا ها هو la voix، حنا درنا له العريق، ها انت درنا له العريق في يديه، ها هو هذا باش غندوزو له الدويات، حيت ما يمكنلوش يرضع، واخا مسكين باغي يرضع ولكن ما يمكنناش نعطيوه، حيت خصو يجي ال kiné بعدا باش يخويلو صدرو، لان شوف على تنفس عنده مسكين. شفتي كي داير؟ ها انت شتي كي داير؟ هات كان شتي التنفس كي داير مسكين، شتي ما خصوش يرضع دابا. الاكسجين، la voix، التحاليل، ال kiné يعني اللي هو الترويض، مول الترويض اللي باش يخويلو صدرو لان عامر، ما يمكنلوش ياكل دابا، واخا مسكين باغي فيه الجوع. دابا قلت لهم يجيبوا لي la sucette نديروها له باش يتكالما. وهادشي اللي كاين، هادشي باش كنقول لكم نتفاداو هادشي كامل. اول حاجة les bébés ما نخليهم في واحد القنيته، اللي surtout اللي عاد خلقوا في واحد البيت، ما يشوفوهم حد، ما يبوسهم حتى شي واحد، ما نحشمو حتى بشي واحد، ما يبوسوهم ما والو. الام براسها اللي غتعطي ال bébé ياكل خصها تغسل يديها، تعقم يديها عاد تعطيه. يعني لان دابا الفيروسات ما عادش قليله وداكشي، الفيروسات راه كاينين بزاف، جميع الانواع ديال الفيروسات اللي يقدروا يصيبوا، المناعة قليله، يعني اي حاجة كتاثر فيهم. مازال ال radio thorax حنا درناها حتى هي باين بان فيها l'infection. اش غنقول لكم، الله يدير له شي تاويل الخير والله يشافيه مسكين ويشافي جميع وليدات المسلمين. بغيت انا ن partager معكم هذا الفيديو غير باش تعرفوا زعما بالملموس علاش كنهضر، لان بزاف الناس اللي ما تيقوش واللي قال جاتهم غريبة انني كنقول لهم ما تدوشوش، وشي وحدين اللي فهموا ما تدوشوش يعني ما تقيسوش كاع في les bébés. بالعكس انا قلت نقيوهم بالماء دافي وفويطه، ولكن ما تدوشوا لهمش لا في الحمام ولا في الحمام ديال الدار. هادشي اللي كان، نقيو وليداتنا كل 3 ايام كل 4 ايام، ولكن ماشي كاع نخليهم بوسخهم. ايوا هادشي اللي كاين، الله يشافي الجميع ويشافي هاد الوليد الماما. يلا الى فيديو اخر ان شاء الله. صافي صافي. شي علاش كنهضروا على هذا الشيء هذا؟ هذا كان هذا واخا هو ما كيحملوش، ولكن كيسرح العريقات ديال الصدر. ضروري خصنا نديروه كل 20 minutes في الاول، من بعد كل 4 ساعات حتى كنحسوا بال bébé. ارتاح ونيت باش ملي يجي ال kiné باش يخرج له داكشي اللي في صدرو، غيلقى داكشي رطيطب، دغيا يخرج. وكيعاون هادشي باش كيرطب داك les sécrétions ديال الصدر باش دغيا كيخرج. Désolée الحبيب ديالي، ولكن مصلحتك. الله يشافي حبيبي، الله يشافي، الله يشافي ويعافي، الله يشافي ويعافي. نخليكم، انا بغيت نوريكم، ندير لكم الصورة وصافي، نخليكم نكملوا مسكين العلاج ديالو. هذا هو ال kiné منين جا ودار له la kiné respiratoire، يعني الترويض ديال الصدر. هادشي اللي خرج له، شتي على داكشي des sécrétions ثقال بزاف، يعني صعيب عليه باش يخرجوا راسهم. ايوا الله يشافيه مسكين.